بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المرسلين. مرحبا بكل من التحقت بقناة عبد الرحمن. فاجأتني واحد المشتركة في كومونتير قالت لي أستاذة حنا أولى متوسط غيروا لينا لا برودكسيون كريت تاع لو سبور، داروا لنا في بلاصتها لامبورطونس دو لا فاكسيناسيون، يعني أهمية التلقيح. قالت لي أستاذة من فضلك ديري لي فقرة نعتمد عليها باش نخدم بها. طبعا أنا ما سمعتهاش، لي أول مرة نسمعها. اللي قالت لي انا نسكن في وهر، اللي لي زيتابليسمون تاعهم بدلوا لهم فريمون، بدلوا لهم، داروا لهم حادوا لهم لو سبور وداروا لهم لا فاكسين لامبورطونس دو لا فاكسيناسيون. يتبع الفيديو ان شاء الله ينفع. نبدا في لا برودكسيون اكريت بدون اطاله. لو تيتر سي لامبورطونس دو لا فاكسيناسيون، يعني اهميه التلقيح. L'importance de la vaccination. Alors, la vaccination est le meilleur moyen de se protéger et de protéger les autres contre le Covid-19. D'abord, elle permet de sauver la vie sur la planète. Ensuite, elle diminue la capacité de ce virus. Et enfin, elle empêche de développer les formes graves de coronavirus. La vaccination contre le Covid-19 est sûre et efficace. نعود الفقرة مع الشرح. La vaccination est le meilleur moyen de se protéger et de protéger les autres contre le Covid-19. التلقيح هو الوسيلة الناجحة من أجل أن نحمي أنفسنا ونحمي الغير ضد le Covid-19. D'abord, elle permet de sauver la vie sur la planète. أولا والله بداية يسمح بإنقاذ الحياة على الكوكب. Ensuite, elle diminue la capacité de ce virus. بعد ذلك ينقص من القدرات وفعالية هذا الميكروب، هذا الفيروس. Enfin, elle empêche de développer les formes graves de coronavirus. وفي الأخير يمنع تطور الأشكال الخطيرة لهذا كورونا فيروس. كل يوم راه يجينا شكل جديد من أشكالها. La vaccination contre le Covid-19 est sûre et efficace، يعني التلقيح ضد هذا الكوفيد ولا حقيقة وهو مهم فعال، وهو فعال. طبعا هذه الفقرة راها فيها مقدمة، هذه هي الأولى، والعرض تاع الفقرات تاع لي زيدي، وفيها لا كونكلوزيون يعني الخاتمة. استعملت فيها ثاني لي كونيكتور دينيميراسيون دابور، ou bien نقولهم ثاني لي مو دو ليزون، ensuite et enfin. وهذو الكلمات يعاونونا في لونشينمون دي زيدي، يعني تسلسل الأفكار. كذلك نقرأ les verbes de troisième groupe au présent de l'indicatif. Le verbe permettre, هذا permettre avec le prénom elle au présent de l'indicatif. C'est un verbe de troisième groupe au présent de l'indicatif. طبعا الفقرة مش خاصة فقط بلا première année moyenne. كل التلاميذ اللي طالبوا منهم هذه الفقرة نتمنى أنها تنفعهم وتفيدهم. الفقرة ما راهاش طويلة، راها في متناول الجميع. لو فيرب بيرمي هو يسمح ولا تسمح، مادام لو برونون ال. ديمينو هي تنقص
و امبيش هي تقضي. عندي لو برونون، درت لو برونون ال كي سو رومبلاس لا فاكسيناسيون، يعني لا فاكسيناسيون اسم مؤنث باش ما نقعدش نكرر فيه. درت في بلاصته لو برونون ال. وكذلك لا برودكسيون ايكريت يليق لي فراس تاعها، شاك فراس كومونس باغ اون ماجيسكول اي سو تيرمين باغ ان بوين. يليق تبدا بماجيسكول وتكمل بان بوين. هاي لا ماجيسكول، هاي هنا لو بوين، لا بونكتياسيون كاع هاي هنا لا فيرغول، و لي فراس سو تيرمين باغ ان بوين. نعس روحي من نقعد نخدم في لا برودكسيون ايكريت، علاش لا برودكسيون ايكريت كل ما تكونش شامله وكامله وبصح ما نديش فيها العلامه الكامله. هذه هي الفقرة تاعي، نعاود نقراها باش تتسنى الكل اللي يتابع يحفظها ويفهمها. l'importance de la vaccination، عنوان الفقرة. La vaccination est le meilleur moyen de se protéger et de protéger les autres contre le Covid-19. D'abord, elle permet de sauver la vie sur la planète et ensuite, elle diminue la capacité de ce virus. Enfin, elle empêche de développer les formes graves de coronavirus. La vaccination contre le Covid est sûre et efficace. في آخر الفيديو نتمنى أني أفدتكم. أي شيء عندكم لي كومنتار اكتبوه، أي التباس، أي موضوع تبقوا نديروا فيه فيديو والله نعاونكم فيه، ما عليكم إلا أنكم تكتبوا كومنتار وراني نقراهم بإذن الله تعالى، وإن شاء الله رانا في الخدمة. دمتم في رعاية الله وحفظه، بالتوفيق للجميع، وإلى اللقاء في فيديو آخر بإذن الله تعالى.